انا بيكلموني عن ربنا ده انه اب ما حسيتش بحضنه كده وهو بيمسكني. بيكلموني على السامريه ان هي سابت وشربت ميه جديده. ايه الكلام ده؟ انا مش مختبر، انا مش حاسس بقوه ربنا فيا. عشان كده الناس اللي كانت بره او دلوقتي بتبتدي تنصرف بتقول لك الكلام ده كلام نظري. طب فين هو ربنا اللي ممكن يملى حياه الواحد؟ وفين هي الميه دي اللي ممكن تعوض عن الميه اللي بره؟ كنيسه في حاله شلل. بتكلم الكنيسه كافراد، يعني انا وانت، يعني في شلل قطعا. مش دي صوره القديسين. احنا على شط البركه. اتريد ان تبرأ؟ سؤال عجيب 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 جدا، عجيب خالص. اتريد ان تبرأ؟ ده سؤال تساله يا ربي، تساله لينا النهارده. ليه وانت شايف فينا ايه؟ شايف فينا ايه؟ ما احنا جوه الكنيسه اهوت، واحنا يعني بنعمل حاجات بطاله. انت شايف فينا ايه يا ربي؟ واحد عيان يسال ليه اتريد ان تبرأ؟ والراجل ما قالش انا عاوز ابرأ. فعزيزي نسال نفسنا النهارده، اتريد ان تكون قديس؟ طب بلاش دي يا ابونا. طب ليه قديس؟ ما كده عادي. هو انا بعمل حاجه وحشه؟ مالنا ومال حكايه القديسين ديت؟ ما تخلينا واقعيين في العالم اللي احنا موجودين فيه، مش العالم نبقى واقعيين. تقدر يا رب تعمل لي قديس؟ قال اعملك قديس. اتريد؟ لا مش عارف الحكايه دي عاوزه افكر فيها كتير خالص عشان اشوف اذا كنت عاوز ابقى قديس ولا مش عاوز ابقى قديس. لكن انا مش بطال كده. اتريد ان انا اديلك اللي محدش اخده ابدا؟ دي عاوزه برضو ايه؟ كلام كتير. يا احبائي الراجل ده بيقول لنا ان في قوه جباره في ريحه تقدر تقومه من الشلل اللي موجود فيه لو هو حد استفاد منه. ان ما استعلمتش القوه ديت هيصيبني عشر. الحادثه بتاعت النهارده بتنذرنا ان البنوه اللي خدناها ديت مش ملزمه لدخولنا السماء، والحل الوحيد ان احنا نعيش في حياه توبه. والتوبه عمليه مستمره، لان التوبه مرتبطه بصليب ربنا يسوع المسيح، لان التوبه رجوع لحضن ربنا والتمتع بدم الصليب بتاعه. فدم يسوع المسيح يطهر من كل خطيه. ربنا يعطينا من درس المخلع ده حياه كلها شده وحياه كلها قوه، ونفوق من الشلل اللي احنا موجودين فيه. لإلهنا المجد دائم ابدا.